هل شعرت يوما أن صوتك لا يسمع؟ هل سألت نفسك لماذا أخاف من الحديث؟ كيف يتحول شخص خجول إلى شخص يسير واثقا أمام الجميع؟ ما الذي يجعل البعض يتغيرون في لحظة واحدة؟ أنصحك أن تشاهد هذا الفيديو إلى النهاية، لأنه قد يكون شعلة التغيير التي كنت تنتظرها. كنت أرتجف من مجرد نطق اسمي. تخيل هذا، لا أتحدث، لا أنظر، لا أقترب، فقط أختبئ. الخجل كان أقوى مني، يسحبني إلى الخلف دائما. في كل موقف اجتماعي كنت أتمنى أن أختفي. كنت أعيش خلف جدران الصمت ولا أحد يراني. منذ طفولتي كنت الطفل الهادئ الذي لا يشارك. الكل يظن أنني متكبر وأنا فقط خائف. في المدرسة كنت أحلم ألا يلاحظني أحد. مجرد سؤال من المعلمة كان كفيلا بإرعابي. أتلعثم، أحمر، وأتمنى أن يتجاوزني الدور. طلب مني أن أقرأ أمام الصف وارتعبت. بدأت أقرأ وتلعثمت في أول كلمة. ضحكوا. شعرت بأنني تحطمت أمام أعينهم. مشيت إلى مكاني وأنا أشعر أنني انهزمت. ومنذ ذلك اليوم قررت ألا أتحدث مجددا. لكن بعد سنوات جاء موقف غير كل شيء. أستاذ طلب مني القراءة مجددا ورفضت. أصر. لم يكن أمامي مهرب. وقفت. ارتجف صوتي لكنني بدأت أقرأ. شيء غريب حدث. صوتي كان واضحا. لم أسمع ضحكا هذه المرة، بل صمت. كانوا يستمعون وكأنهم يرونني لأول مرة. تلك اللحظة كانت الشرارة الأولى في التغيير. لأول مرة شعرت أن لدي حضورا. ربما أنا لست ضعيفا كما كنت أظن. بدأت أتحدى نفسي خطوة بعد خطوة. أجبرت نفسي على أن أتكلم حتى لو ارتبكت. لم يكن الأمر سهلا، ولكنني لم أهرب. في كل مرة كنت أتقدم أكثر مما توقعت. الخوف كان هناك، ولكني تجاوزته. طلبوا مني أن أقدم عرضا بسيطا. قلبي كان يضرب كطبول الحرب، ولكن وافقت. وقفت أمامهم ويدي ترتجف، ولكنني تكلمت. رأيت عيونهم تتابعني كلمة بكلمة، وعند النهاية صفقوا لي. حينها أدركت أن الخجل لا يزول، بل يواجه. لا أحد يولد شجاعا، الشجاعة قرار. كنت خائفا، ولكنني اخترت أن أواجه. وفي كل مرة واجهت فيها ضعف خوفي، حتى صرت أتكلم بثقة أمام العشرات. التحول لم يكن في صوتي، بل في داخلي. نظرتي لنفسي تغيرت. بدأت أؤمن بنفسي. لم أعد أرى نفسي صغيرا، بل كافيا. كل خطوة صغيرة صنعت فرقا كبيرا. اكتشفت أن أقوى صوت هو الذي تجرؤ على إطلاقه. ربما أنت الآن مكان ما كنت فيه صامت، تخشى أن يراك الناس، أن يلاحظوك، أن تتكلم، ولكنك تملك داخلك قوة تنتظر الخروج. لا تهرب من المواقف، اقترب منها خطوة فخطوة، لأن صوتك يستحق أن يسمع. تمرن على الحديث بصوت مرتفع حتى لو وحدك. تحدث أمام المرآة وابتسم لصوتك. ابدأ بجملة واحدة في كل محادثة. لا تبحث عن الكمال، فقط تقدم. تذكر، الشجاعة تبدأ من خطوة بسيطة. اليوم أتحدث أمام جمهور كبير بثقة، ولكن داخلي أنا هو نفس الشخص الخجول القديم. الفرق أنني لم أعد أهرب. تعلمت أن أتكلم رغم خوفي، لا في غيابه. والخجل أصبح جزءا من قوتي لا ضعفي. كثيرون قالوا لي أنت تغيرت كل يوم، ولكن الحقيقة أنني فقط واجهت نفسي. وهذا ما أتمناه لك أيضا، أن تواجه نفسك، لا أن تهرب منها. أن تكون حاضرا لا متفرجا على حياتك. إذا واجهت يوما خوفك أو تغلبت على خجلك، فاحكي لنا ما الذي غيرك. من اللحظة التي لا تنساها اكتب في التعليقات، فقد تلهم شخصا آخر يبحث عن أمل. وإذا كان لديك فكرة لفيديو قادم، موضوع تريد أن نتناوله، فلا تتردد وضع اقتراحك. ربما يكون الفيديو القادم مستوحى من كلماتك.